واليوم غادي نشارك معكم مارو باللحم. طبق مغربي صحراوي بامتياز. مارو كتر له ماه وقلل له نارو. هاد الطبق هذا كيجي لذيذ لذيذ لذيذ. انا يعني معتمداه من عده سنوات. صراحه كيجي رائع، خصوصا مع اللحم ديال العيد كيجي غزال لذيذ لذيذ ما تشبعوش منه. كنديرو دائما يعني في العيد وبلا عيد، وبغيتكم حتى نتوما تجربوه. اللي ما سبقش ليه جرب هذا الروز هذا باللحم فغير يتوكل على الله ويجربوه، راه كيجي شي حاجه اللي واو. نتمنى اخواني اخواتي الى شفتوا هذا الفيديو كثروا ليه لايكات باش يوصل لعدد اكبر من الناس. وندوزو للمكونات. مكوناته بساطين وما فيش شي خدمه بزاف. عندي الملح، الابزار، وضامه ديال البنه، وبصيله، واللحيمات ديال الغنمي على حسب عدد الافراد، او البقري او حتى بالدجاج، ولكن انا كنفضل الغنمي كيجي لذيذ اكثر. عندي هنايا اللحم ديالي غادي نديرو في الطنجره. يعني اختاروا نتوما اللحيمات يكونوا هكا زوينين وما يكونش فيهم الشحمه بزاف. وغادي ندير زيت المائده. الا عندكم اللحم هكا ميدم اولا فيه الشحمه ما تكثرش الزيت بزاف. عندي البصله اللي غادي نحكها، الملحه والابزار، وديك ضامه البنه غنخليها حتى يتشحر ليا اللحم مع البصله. عاد غنضيفها في التالي. ضروري من ديك ضامه ديال البنه كتعطيه مذاق اللي زوين. غادي نضيف هنايا الزيت. الا عندكم دوك الحيمات ناشفين من الشحمه فديروا شويه الزيت بزيت. الا عندكم فيه الشحمه، عندي واحد الحيمه هكا فيها الشحمه فما كثرش بزاف. صافي حكيت هذيك البصيله وغادي نخليه يتشحر. كاين اللي كيخليه يتشحر، كاين اللي ما كيشحروش، انا كنشحرو. صافي ملي كيتشحر مع ديك البصله كنضيف ليه هاد الضامه ديال البنه ديال الغنمي اولا ديال البقري. الطياب ديالو ساهل وخفان زربان، ما فيش شي مراحل. صافي هنايا غادي نمرق، غادي نغطي على اللحم بالماء وغادي نخليه يطيب عادي. الطياب ديالو عادي، العافيه تكون متوسطه حتى كنا نعينوا ان داك اللحم ديالنا طاب. غادي ندوزو للمرحله الثانيه ديال الروز. غادي نسد عليه يطيب وغادي ندوزو نحضروا الروز ديالنا. غادي ندير ليه الصفاره وغادي ندوزو نحضروا الروز. انا عندي هنايا الروز كلاصي، هاد النوعيه هذه اللي كتكون كصفراء وحبه ديالها طويله. اختاروا نوعيه اللي تكون جيده. غادي نعبر هنايا جوج ديال الزليف ونص. صراحه كنكثر حيتاش كيبغيو بزاف بزاف هذا الروز هذا كياكلوه، فكندير جوج زليف ونص. والسر ديال هذا الروز باش يجيكم محبه على اختها فغسلوه مزيان مزيان، لا في هذا الطبق لا في اي طبق اخر شلاضه. يعني ضروري الرز ديالكم كتغسلوه مزيان باش كيجي الحبه على اختها وما كيجيش معجن. صافي هنايا غادي نوريكم، غادي نغسلوه حتى كيصفى داك الماء ديالو، ما كيبقاش هكا فيه داك النشا ديالو وكيولي الماء صافي. انا كندير ليه حتى ل6 ديال الغسلات ومن بعد كنديرو يتسقطر ونخليه جانبا. بالنسبه لي اول مره كيذوق هذا الرز هذا، صراحه اللي كلاه عندي كيحساب ليه غير الرز غير مفور وهو راه طيب غير مع اللحم. وتابعوا معايا الفيديو باش تعرفوا على الطريقه مزيان. وهنا بعد ما طابوا دوك اللحيمات راه لقيت داك المرق ديالو يعني وكح، فاضفت هنايا الماء. غادي نغطي اللحم ديالي بالماء. وهنا الرز بعد ما سقطرته راه نشاف من داك الماء ديالو. هانتوما هاد الطريقه هذه كتسهل العمليه ديال الطياب ديالو. كتغسلوه وتخليوه جانبا كينشف. صافي هنايا غادي نضيف الروز. وبالنسبه للمرق تحكموا نتوما في المرق، يعني ضروري ما داك المرق ديالنا غادي يكون فايت الروز واحد شويه، بجوج ديال الاصابع تقريبا. يعني ما يكونش الروز غالب على الماء. هانتوما كيكون داك المرق باين. كنوقف ديك الملعقه ديال الخشب كتكون واقفه، يعني الماء كيكون يلعب فوق من الروز. نتمنى تكونوا فهمتوا باش تجيكم طريقه ناجحه. صافي غادي نشعل عليه النار وغادي في الاول غادي نجهد البوطه غير تولي داك الصفاره تصفر، وغادي نقص ليها الشمعه. يعني غادي نقص البوطه مزيان باش داك الروز كيجينا مفروز وكيجي بحال مفور. ضروري تنقصوا النار وتحسبوا تقريبا ديك 20 دقيقه.
صافي كتقلبوا الروز ديالكم. ها نتوما بعد ما طاب ليا الروز راه كيجي بحال مبخر وكيجي مفروز الحبه على اختها. اما البنه والمذاق ديالو فراه ما نعاودش لكم. ضروري ضروري تجربوا هذا الروز هذا، كيجي بنين. وغادي نقدمو معكم بالصحه والراحه. الا وصلتوا معايا حتى لهنا وكنتم مازالين ودرتوا داك اللايك، فهبطوا ديروا لايك وتعليق زوين بحالكم. كنشارك معكم دائما وصفات اللي كيجيو لذاذ. اي حاجه كنبغيها كنبغيكم حتى نتوما تجربوها وحتى هي وتعتمدوها في الاطباق ديالكم. فما خسرين والو الا درتوا داك اللايك غير للتشجيع فقط، وكذلك الفيديو يبان للناس اخرين. كنشكركم بزاف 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 على حسن التتبع ديالكم وعلى الدعم ديالكم المستمر. وشوفوا معايا الروز راه ما كيجي ما كيلصق ما والو، غير ضبطوا ليه غير الوقت ديالو والعافيه ديالو. يعني ضروري ملي كديروا الروز نقصوا ليه العافيه مزيان باش كيطيب على خاطرو وكيجيكم بهذا الشكل هذا، كيجي مفروز. صراحه انا وليداتي راه الطبق المفضل ديالهم هو الروز. وداك اللحم كيجي بنين، كيجي لذيذ، فيه واحد المذاق زوين. يعني كنشجعكم انكم تجربوا هاد مارو هذا. كنشكر بزاف بزاف الناس ديال الصحراء على هاد الطبق هذا المميز. صراحه كيستحق اننا نجربوه. كنشكركم بزاف بزاف بزاف. الا وصلتوا معايا حتى لهنا فكنشكركم من القلب. هذا هو الطبق ديالنا. كنضرب لكم موعد الوصفات جداد بحول الله. راه سبق ليا شاركت معكم وصفات هكا ديال العيد، واخا جو شويه متاخرين، ولكن هادشي اللي عطا الله. كنتمنىكم تجربوهم اولا تسجلوا الوصفات عندكم تحتاجوهم هكا مره اخرى. داك اللحم راه كيجي طايب زبده كيف ما كتشوفوا. وهذا هو القوام ديال الروز. السلام عليكم، الى فيديو قادم بحول الله. الى اللقاء.